الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتلاقاو من جديد في حصة من الحصص ديال المحاسبة. هاد الحصة هادي كتهم لي زيتيديون الطلبة والطالبات ديال اس 1 سيتادير ديال لا بروميير اني الدورة الأولى. دونك من بعد ما كنا شفنا يعني المحور الأول اللي هو لو بيلون دوفيرتور بيان سور، لو بيلون انيسيال. دابا غادي نشوفوا شنو هي ليطاب الثانيه اللي كتجي مور هاد لو بيلون انيسيال، وهما لو جورنال كونتابل، سيتادير لي زوبيراسيون effectuées par une entreprise bien sûr pendant un mois ولا 2 mois ولا 3 mois على حسب هي كيفاش كتدريسي لي زوبيراسيون ديالها. وهاد لي زوبيراسيون هادو بيان سور كيكونوا جورناليير، سيتادير شاك جور، يعني شاك اوبيراسيون دارت بيان سور خصنا نديروها في لو جورنال كونتابل بيان سور ديال لا سوسيتي. دابا خصنا نعرفوا شنو هو هذا الجورنال كونتابل. Le journal comptable se définit comme un document comptable qui recense par ordre chronologique l'ensemble des opérations financières d'une entreprise au cours d'un même exercice donné. C'est-à-dire أنه هذا الجورنال كونتابل كيهم يعني كيجمع كيغروبي l'ensemble ديال لي زوبيراسيون فينانسيير بيان سور اللي دارتهم هاد لا سوسيتي هادي، يعني او بو ديال ليكزيرسيس دونك دان مومون دوني، سيتادير يا اما شاك جور، شاك موا، شاك 3 موا، شاك 6 موا، شاك اني. دونك هاد لي زوبيراسيون كاملين اللي كديرهم او بو ديال لاني ديال ليكزيرسيس بيان سور خصهم يكونوا اونغيستري في هذا الجورنال كونتابل. هادشي علاش يعني كيبقى سيت اون بياس جيستيفيكاتيف لدوك لونسومبل ديال لي زوبيراسيون. هادشي علاش يعني الا بغينا نرجعوا عند لي زوبيراسيون ديالنا بيان سور كنلقاوهم انهم كاينين، وهاد لي زوبيراسيون هادو كيمشيو بار اوردر كرونولوجيك. ملي كنهضر على اوردر كرونولوجيك سيتادير انه لوبيراسيون لي دارت مثلا اون سيبوزون كو انه لي زوبيراسيون داروا في لو موا جونفي. دونك غادي نشوفوا ان اكزومبل دابا ان شاء الله. دونك في هذا لو موا جونفي سيتادير كاين لي زوبيراسيون اللي داروا في ديبي ديال لو موا جونفي، لو 1 كاين اللي داروا في لو 3، كاين اللي داروا في لو 4، كاين اللي داروا في لو 5. غير هو هذا لو جورنال كونتابل خص يمشي يعني الطراساج ديالو بار اوردر كرونولوجيك، سيتادير غادي نمشيو بلا دات الاولى، عاد نمشيو بلا دات الثانيه، عاد نمشيو بلا دات الثالثه، عاد نمشيو بلا دات الرابعه باش يجي داكشي كرونولوجيكمون. دونك هادشي علاش قالوا على اساس انه هاد لي زوبيراسيون دونك كاملين كيمشيو بار اوردر كرونولوجيك بالنسبه لو جورنال كونتابل. دابا غادي نمشيو غادي نشوفوا الفورما ديال كيفاش داير هاد لو جورنال كونتابل. دونك كيما كنا شفنا لو بيلون كاين لاكتيف كاين الباسيف وكاين لي زيليمون بيان سور اللي كاينين فيه الداخل. دابا حتى لو جورنال كونتابل عنده واحد لا فورم وعنده دي زيليمون اللي هما خصهم يكونوا اوبليغاتوارمون في هذا لو جورنال هذا كاينين. لو جورنال كونتابل هكذا داير فورما ديالو، وكنت درتو في واحد الفيديو باغمي لي فيديو بعد اللي كانوا قبل في لاشين ديالي بيان سور، ولكن هذا لا يمنع على اساس اننا نعاودوا له ماشي مشكل. دونك هذا هو لو جورنال كونتابل. شنو كيمشي هنا؟ هنا كتمشي لا دات دوبيراسيون، شنو كيمشي هنا؟ نيميرو دي كونت. شنو كيمشي هنا؟ l'intitulé دو كونت. غير هنا l'intitulé دو كونت بيان سور اللي كيكون اكتيف ولا كيكون ديبي. شنو كيمشي هنا؟
حتى هنايا l'intitulé de compte bien sûr اللي كيكون سواء passif أو crédit. شنو كيمشي هنا؟ هنا كتمشي libellé ou source d'opération. Au finalement شنو كيمشي هنا؟ هنا كيمشي les montants actifs وهنايا montant passif. Donc هذا هو لو جورنال كونطابل. شنو فيه العناصر؟ كاين نيميرو دو كونت بيان سور ديال لوبيراسيون ديال لو كونت. هنا لانتيتيلي ديال لو كونت اللي كيمشي في لاكتيف. هنا لانتيتيلي دو كونت اللي كيمشي في الباسيف. هنا اللي ديري لا سورس دوبيراسيون. هنا لا دات دوبيراسيون. وهنا بيان سور لي مونطون. دونك هذه هي الفورما ديال لو جورنال كونطابل. دابا غادي نشوفوا ان اكزرسيس باش تفهموا اكثر بيان. نشوفوا كيلكوز اوبيراسيون اللي داروا مثلا par une entreprise ou par une société pendant une période déterminée. وغادي نشوفوا داكشي par ordre chronologique bien sûr. وغادي نشوفوا chaque opération كيفاش غادي نديرو باش غادي نحطوها في لو جورنال كونطابل ديال هاد لا سوسيتي. دونك غادي نمشيو ليكزرسيس ديالنا ولا ليكزومبل باش نفهمو اكثر. دائما كنقولها وكنعاودها الطلبه والطالبات ولا لي ستاجير بيان سور اللي كيتابعونا كذلك. اي حاجه ما مفهوماش ولا كتبان لكم فيها شويه الغموض بيان سور ما عليكم غير تواصلوا معايا وان شاء الله كلشي يفهم. دونك عندنا شوفوا معايا هاد ليكزرسيس باسكو السبوره شويه صغيره ما غاديش تخدمنا على اساس انه نكتب ليكزرسيس كامل. اشاك فوا غادي نبقى نمسح ونكمل ليكزرسيس ديالي. كاين ليكزرسيس شنو كيقول؟ durant le mois d'août 2021, la société, par exemple, la société Safinaz a effectué les opérations suivantes. عندنا في الهدوء 8 bien sûr 2021 achat de 250 000 de matières premières au fournisseur Reda $150 000 dirhams par chèque bancaire, par chèque, numéro 59 et le reste à crédit. هذه l'opération الأولى اللي درتها pendant هاد لو موا d'août. دابا نمشيو عند l'opération الثانية كانت دارت في لو 6 août. Le 6 août, achat de fourniture au bureau
numéro 1500 dirhams en espèces. Pièce de caisse. Pièce de caisse numéro 20. Champ d'opération اللي جايه 10 8 10 8 vendo produit fini vendo produit fini 300 000 au montant de la vente 50% d'aide par chèque en espèces et le reste à crédit. Facture numéro 500. دونك غادي نكملو. نتمنى انكم تكونوا هزيتوا هاد لي زوبيراسيون هادو. دونك غادي نمشيو نكملو لي زوبيراسيون ديالنا. Un exercice, donc les autres opérations effectuées pendant le mois d'août par cette société Safinaz. Donc maintenant, le 16 août, donc une autre opération. Le 16 août, facture d'électricité. S'élève facture d'électricité s'élève à 4100 a été réglé en espèces pièce de caisse numéro 22. Donc, je vois une autre opération. Le 21 août, réglé règlement en espèces d'un loyer pièce de caisse bien sûr numéro 27. Sur une autre opération, le 27 août. Le 27 août, payer l'assurance du véhicule 4500 en espèces
pièce de caisse, numéro 31. Je vais une autre opération et la dernière, le 30 août 2021, payé en espèces كذلك. Les salaires du mois mai. Voilà. Les opérations effectuées par cette société pendant le mois d'août 2021. La question qui se pose, passer les écritures comptables au journal comptable de la société pendant le mois d'août. D'abord, غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا باش نباسيو هاد لي زيكريتور كاملين هاد لي زيكريتور في لو جورنال كونطابل ديال لا سوسيتي شاليناز بوندون هاد لو موا دو اوت. قلت لكم على اساس انه لي زوبيراسيون خصهم يمشيو بار اوردر كرونولوجيك، سيتادير ما يمكنلياش نسبق دونك اون اوبيراسيون في لو 16 8 وانايا عندي مثلا اون اوبيراسيون في لو 1 8، سيتادير خصني ندير لوبيراسيون ديال لو 1 8 هي الاولى، عاد نجي تحتها ندير لوبيراسيون ديال لو 16 8. دونك دابا غادي نمشيو نديرو لو جورنال ديال لا سوسيتي ديالنا. غادي نطراسيو لو جورنال ديالنا هو الاول، دونك غادي يكون بهاد الطريقه هادي بيان سور. فوالا كما كنت قلت لكم في الاول لو جورنال كونطابل هذه هي الفورما ديالو، لا فورم ديالو هي هذه. غادي نمشيو بالاوبيراسيون الاولى اللي عندنا اللي كانت في لو دو، قلنا على اساس انه هنا كتكون لا دات ديال لوبيراسيون، سيتادير لو دو 8 2021. خصنا نشوفو لوبيراسيون شنو كتقول. achat de 250 000 de matières premières au fournisseur Vida. Donc, le règlement qui va se faire 150 000 dirhams par chèque bancaire, numéro dialogue 5580 et le reste à crédit. Donc, اللي غادي يجي في الدي بي هنايا سيتادير شنو عندي شنو كنملك، سيتادير اشا دو ماتيير بروميير، سيتادير هاد لا ماتيير بروميير هادي اللي هي اللي راه عندي. دونك غادي نمشي غادي نكتب اشا دو ماتيير بروميير، نيميرو دو كونت ديالها في البلو كونطابل 61 21. إلا رجعتو للبلو كونطابل غتلقاو النيميرو دو كونت ديال هاد لاشا دو ماتيير بروميير هو 61 21. دونك لو مونطون توتال ديال هاد لاشا هادي هو 250 000، مادام انه كاين هنا في الدي بي غيكون هنا في الدي بي. دونك 250 000. دابا غادي نمشيو عند الكريدي. الكريدي سيتادير شنو خرج من عندي انايا. دونك مادام انني شريت خلصت السلعه، خلصت لا ماتيير بروميير. دونك كيفاش تخلصت هاد لا ماتيير بروميير هادي؟ عطاوها لينا هنايا، قالوا لنا على اساس انه 150 000 درهم بار شيك بونكير، سيتادير ملي كتكون بار شيك بونكير غادي نديرو لا بونك. غادي نجي هنا غادي ندير بونك. دونك غيكون مادام انها في الكريدي غيكون في الكريدي المونطون ديالها اللي هو 150 000. زيد اي لو ريست اكريدي، سيتادير باش غادي تبالونسا هاد ليكريتير هادي. دونك عندنا لو مونطون توتال هو 250 000، ولكن حنا خرجنا لها بلا 150 000 شحال بقات لينا؟ بقات لينا 100 000. 100 000 غادي يمشي اكريدي، سيتادير ملي كنشري على من كنشري
كنشري على الفورنيسور. فورنيسور ندير هنايا لو ريست 100,000. دونك هنا لا بونك نيميرو دو كونت ديالها 51 41 و بيان سير لو فورنيسور في لا كلاس 4 44 11. دونك شنو بقى ليا هنايا اللي مازال ما درتش؟ بيان سير غادي نبلع هنا. دونك لا سورس شنو عندي هنايا في هاد لوبيراسيون؟ عندي لا بونك غادي ندير شيك نيميرو، عندنا النيميرو ديالو هنايا اللي هو 5580. دونك هكذا هي باش تخلصات. دونك غادي نمشيو عند لوبيراسيون الثانيه. شنو عندنا؟ كانت في لو 6 8. غادي نجي هنا غادي ندير لو 6 8 2021. عندنا اشات فورنيتور دو بيرو 1500 اون اسبيس. دونك شنو شريت انايا؟ شنو عندي؟ شنو كسبت؟ اشات دو فورنيتور دو بيرو. نيميرو دو كونت ديالها هي 61 22 7. دونك 61 22 7 هي بالنسبه للبلو كونطابل هو اشا فورنيتور دو بيرو. لا كونت مونطون ديالو باش شريت هاد لا فورنيتور دو بيرو هو 1500. غادي نجي هنا وندير 1500 سيتادير لا كونتر بارتي باش تخلصات اون اسبيس. دونك كيس نجي هنا ندير نيميرو دو كونت لا كيس اللي هو 51 61. هنا بيان سور 1500 واللي بيلي بيان سور غادي ندير بياس دو كيس نيميرو عطات لينا هنا في ليكزارسيس بياس دو كيس نيميرو 20. دونك غادي نجي غادي نبلع لوبيراسيون نمشي عند نوتر دات اللي هي 10 في 8. شنو فيها لوبيراسيون؟ فونت دو برودوي فيني 300,000. باردون نجيب لو بلو كونطابل. Donc, vente de produits finis. Donc, la vente, c'est-à-dire que nous avons une vente. Mais si vous avez donc, شنو خرجت؟ لو برودوي خرج، c'est-à-dire غادي نديروه هنا في الكريدي. vente de produits فيني. مونطون ديالو ديال هاد لابونط هي 300,000. نديرها في كريدي هنا خرجات. دونك هكذا لا كونتر بارتي شنو تخلينا؟ قال لك على اساس انه هاد لابونط كيفاش دارت 50% بار شيك بونكير، سيتادير لا بونك شنو كتقول من المونطون توتال، سيتادير 300,000 ديفيزي سير 2 كتعطينا 150,000. زيد عندنا 30% اون اسبيس. دونك لو مونطون توتال ديال 300,000 فوا 30% كتعطينا
90,000 غنجيو هنا 90,000 espèces c'est-à-dire كيس. اش قالوا لينا؟ لو ريسك اكريدي c'est-à-dire 90,000 plus 150,000 90,000 plus 150,000 كتعطينا 240,000 c'est-à-dire باش غادي نوصلو 300,000 بقات لينا 60,000 مشات اكريدي. دونك ملي كتمشي لا بونك اكريدي ملي كنبيعو لو كليون. دابا غادي ندير لي نيميرو كونت لا بونك 51 41 لا كيس 51 61 لو كليون 34 21 et bien sûr vente de produit bien sûr fini اللي هو 71 211. ونبلع هنايا لو جورنال ديالي وندير لا سورس. لا سورس سيتادير اش غنديرو؟ فاكتور دو فونت مادام انه ما عندناش لي نيميرو هكذا. فاكتور دو فونت نيميرو وتكون عندنا النيميرو نديروه. دونك لحد الان درنا 3 ديال لي زوبيراسيون بقاو لينا 4 لي زوبيراسيون غادي نديروهم دابا عاوتاني كذلك. دونك نكملو على ليكزارسيس ديالنا على لو جورنال ديالنا. عندنا لو 16 août c'est-à-dire le journal c'est comme ça. Voilà, نكملو les autres dates des opérations. Le 16 août 2021 شنو وقع في هذا 16 août؟ facture d'électricité s'élève à 4100 a été réglé en espèces, pièce de caisse, numéro. Donc باش استفدنا حنايا شنو غادي نديرو في الديبي؟ غادي نديرو لا كونتيتي كونسومي ديال ليليكتريسيتي. دونك numéro de compte هو achat bien sûr non stocké de matière et fourniture. هذا هو numéro de compte. numéro de compte هو 61 25 61 25. زيدوا لها واحد الا بغيتو. درتوها في 61 25 في لو كرون كونت سي جيست، ولكن باش ديروا لا سبيسيفيكاسيون ديال هاد لو كونت اكزاكت بيان سور غادي لها 61 251. لو مونطون ديال هاد لا فاكتور 4100. بيان سور تخلصات بار كيس 4100. هنا لا كيس 51 61 وبيان سور بياس دو كيس نيميرو شحال من مرات عطات لينا هنايا 22. دونك هي لوبيراسيون ديالنا تسالات. غادي نمشيو عند لوبيراسيون الاخرى اللي كاينه 21 في 8.
2021. شنو فيها لوبيراسيون؟ شنو كتقول؟ ريكلي دا لويي اون اسبيس 8000 درهم. دونك لويي لوكاسيون إيشارج لوكاتيف. دونك numéro de compte c'est la classe 6, c'est une charge 61 31 location et charge locative. Donc le montant c'est 8000 dirhams. 9 débits. Voilà. La contrepartie باش نخلصها بلا كيس. دونك هنا غيتكون كيس و بيان سير 8000 درهم، وهنا بياس دو كيس نيميرو 27. دونك لا كيس 51 61. نمشيو عند autre opération. Donc le 27/8 2021 شنو دار في هذا 27/8؟ قال لك payer l'assurance du véhicule 4500 en espèces, la pièce de caisse 31, c'est-à-dire l'assurance, prime d'assurance. C'est une charge كذلك. Donc la caisse, pièce de caisse, numéro 31. Donc غادي نجيو نديرو لي مونطون 4500 bien sûr هنا 4500 في لا كيس هنا الكريدي. Donc les numéros de compte, c'est-à-dire prime d'assurance 61 34 ou la caisse 61. La dernière opération, le 39. Le 38, pardon, le 38. Est-ce que l'opération payer en espèces les salaires du mois avec un montant de 34 000. Les salaires, rémunération, de personnel, numéro de compte ديالها bien sûr 71 d'un montant de 34 000 par caisse en espèces, c'est-à-dire caisse bien sûr 34 000. On a pièce de caisse, numéro bien sûr. Donc la caisse 61 وهنا bien sûr غادي يكون عندنا لو توتال. فاش كيسالي لو جورنال ديالنا كنديرو التوتال، خص يكون عندنا التوتال ديال لاكتيف كيساوي التوتال ديال الباسيف. دونك عمليه حسابيه غادي نشوف 250,000 زائد 1500 زائد 300,000 زائد 4100 زائد 8000 زائد 4500 زائد 34,600 هنا وهنايا. فوالا وغادي نكونو سالينا ليكزارسيس ديالنا ودرنا لو جورنال كونطابل كونسيرنون هاد لي زوبيراسيون فينانسيير ديال هاد لا سوسيتي هادي كونسيرنون لو موا d'août 2021.
نتمنى انه تكون هذه الحصه هذه نالت الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منها. وان شاء الله في الحصص القادمه غادي نديروا دي زوطر اكزرسيس كونسيرنون لو جورنال كونطابل دائما. واي تساؤلات اي استفسارات ما تبخلوش علينا بلي ميساج او بلي زابيل. دونك التليفون ديالي راه عندكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.